بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد النبي الأمي العربي الكريم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعه وسار على نهجه بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، أيها الأحبة الكرام، لازلنا نعيش في أيام شهر رجب، وهو أحد الأشهر الحرم التي قال عنها رب العزة تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. ولنا مع هذه الآية وقفة، لأن الله سبحانه وتعالى كلفنا في هذه الآية ألا يظلم الإنسان نفسه. والمعتاد أيها الأحبة الكرام أن الإنسان ربما يظلم غيره، فيأكل حقوق الناس، يمنع حقوق الناس، أو يأكل أموالهم، يتعرض لغيره بالظلم. لكن هل يظلم الإنسان نفسه؟ نعم. وضح لنا رب العزة تبارك وتعالى أن الإنسان قد يظلم نفسه، وأن ظلم الإنسان لنفسه يكون بعدم استقامته على أوامر الله سبحانه وتعالى، بعدم التزامه ما أمر الله سبحانه وتعالى، وعدم انتهائه عما نهى رب العزة تبارك وتعالى. كما وضح لنا رب العزة أن أعظم ظلم يظلمه الإنسان لنفسه هو الشرك. بين لنا أن الشرك ظلم عظيم، إن الشرك لظلم عظيم يظلمه الإنسان لنفسه. ثم يليه بعد ذلك غير ذلك من الذنوب والمعاصي والمخالفات التي يظلم بها الإنسان نفسه. والسؤال الآن: كيف يظلم الإنسان نفسه بهذه الذنوب والمعاصي؟ كيف يظلم الإنسان نفسه بهذه الذنوب والمعاصي؟ والجواب أيها الأحبة الكرام أن الله سبحانه وتعالى وضح لنا طريق الخير، وبين لنا أن من استسلموا لأوامره والتزموا بطاعته لهم الحياة الكريمة الطيبة في الدنيا والجنة والفوز في الآخرة. فقال سبحانه وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. كما وضح لنا رب العزة تبارك وتعالى أيضا طريق الشر، وبين لنا أن من يتعمد مخالفة أوامر الله سبحانه وتعالى، من يتعمد مخالفة أوامر الله سبحانه وتعالى ويبارز الله سبحانه وتعالى بالمعاصي،
فقال عز من قائل سبحانه: ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها. بهذا وضح لنا رب العزة تبارك وتعالى طريق الخير وبين لنا عاقبته، ووضح لنا طريق الشر وبين لنا عاقبته. والمسلم إذا اختار لنفسه طريق الشر فلا شك أنه بذلك يكون قد ظلم نفسه حيث عرض نفسه لعذاب الله سبحانه وتعالى ولغضب الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى أمرنا بأن نحافظ على أنفسنا، فقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. حث رب العزة تبارك وتعالى الناس على أن يقوا أنفسهم وعلى أن يحموا أهليهم من هذه النار التي وقودها الناس والحجارة. فإذا أتى الإنسان المعاصي أو تجرأ على مخالفة أمر الله سبحانه وتعالى فإنه يعرض نفسه للنار، فهو بذلك قد ظلم نفسه. لا شك أيها الأحبة الكرام أنه ظلم نفسه في الدنيا قبل الآخرة، يظلم نفسه في الدنيا قبل الآخرة، لأن هذه المعاصي وهذه الذنوب تضر، وضررها في القلوب ضرر السموم في الأبدان. ضررها في القلوب ضرر السموم في الأبدان. لا شك أيها الأحبة الكرام أنه لا يوجد في الدنيا شر أو داء إلا وسببه الذنوب أو المعاصي. ما الذي أخرج الأبوين من الجنة دار البهجة والسرور والفرحة والهناء إلى الدنيا دار البلايا والمصائب والغم والهم والعناء؟ ما الذي أخرج إبليس عليه لعنة الله من الجنة وبدله بالقرب بعدا وبالجنة نارا تلظى حتى صار قوادا لكل مجرم وفاسق؟ ما الذي أغرق قوم نوح؟ ما الذي أرسل الرياح على قوم عاد فجعلهم أعجاز نخل خاوية؟ ما الذي أغرق فرعون وقومه؟ ما الذي خسف بقارون وأهله وداره وماله؟ لا شك أيها الأحبة الكرام أن ذلك كله نتج عن مخالفة أمر الله سبحانه وتعالى وعدم الالتزام بشرع الله سبحانه وتعالى. فجميع المعاصي إنما هي ميراث تلك الأمم التي أهلكها الله عز وجل ودمرها بسبب عصيانها ومخالفتها لأوامر ربها تبارك وتعالى. وكما بين النبي صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. فمن يعصي الله سبحانه وتعالى يتشبه بهؤلاء القوم الذين دمرهم الله عز وجل وأهلكهم بسبب عصيانهم لأوامر ربهم تبارك وتعالى. ظلموا أنفسهم بعدم التزامهم بأمر الله سبحانه وتعالى. لو أننا تفكرنا في الآثار التي تترتب على الذنب أو على المعصية سندرك كيف يظلم الإنسان نفسه بإقدامه على هذه المعاصي. كيف يظلم الإنسان نفسه، كيف يتسبب في أن يحرم من الخير الكثير بسبب معصيته لله سبحانه وتعالى. من هذا الخير الذي يحرم منه الإنسان بسبب معصيته لله سبحانه وتعالى حرمان العلم. فالعلم نور يقذفه الله عز وجل في قلب الإنسان، وهذا النور ينطفئ بمعصية الله سبحانه وتعالى. حين جلس الإمام الشافعي رحمه الله تعالى بين يدي الإمام مالك فأعجب الإمام مالك بما رأى في الشافعي من وفور ذكائه وفطنته وحفظه، فقال له: إني أرى أن الله عز وجل
قد ألقى نور العلم في قلبك فلا تطفئه بالمعصية. والإمام الشافعي رحمه الله تعالى هو الذي قال: شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وأبلغني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي. يظلم الإنسان نفسه بمعصية الله سبحانه وتعالى حين يحرم نور العلم، كما يظلم الإنسان نفسه بمعصية الله سبحانه وتعالى حين يحرم الرزق. كما أن تقوى الله سبحانه وتعالى مجلبة للرزق، فإن ترك التقوى مزيلة للنعم مبعدة للرزق مجلبة للفقر. كما أن الله سبحانه وتعالى قال: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. إذا استقام الإنسان على أمر الله سبحانه وتعالى ملتزما ما أمر مجتنبا ما نهى، فإن الله سبحانه وتعالى يرزقه بل ويبارك له في رزقه من حيث لا يحتسب، من حيث لا يدري. أما إذا انحرف الإنسان عن طريق الله عز وجل وتجرأ على معصية الله سبحانه وتعالى فإنه يظلم نفسه ويجلب لنفسه الفقر بنفسه. قال الله جل وعلا: فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم. وقال عز من قائل سبحانه: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. فالإنسان يظلم نفسه بنفسه كلما تجرأ على معصية الله سبحانه وتعالى وتساهل في أوامر الله عز وجل فإنه يجلب لنفسه الفقر، ثم يشكو بعد ذلك من النظام الحاكم أو يشكو من ضيق المعيشة ولا يدري أنه هو الذي جلب لنفسه الفقر بنفسه. النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الرجل لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه. إن الرجل لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه. فإذا تفكر الإنسان وتأمل في أنه بمعصيته لله سبحانه وتعالى جلب لنفسه فقرا، فلا شك أيها الأحبة الكرام أنه سيدرك حينها أنه بذلك قد ظلم نفسه، قد ظلم نفسه. من الآثار السيئة التي تعود على الإنسان بسبب هذه المعاصي في الدنيا المصائب التي تعود على العاصي. المعصية أحبتي في الله سبب للعديد والعديد من المصائب، سبب للعديد من المصائب، كما قال الله جل وعلا: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. لعلهم يرجعون. فالإنسان إذا عصى ربه تبارك وتعالى ابتلاه الله عز وجل بالمصائب وبالبلايا بما جنت يداه، كما قال سيدنا علي رضي الله عنه: ما نزل بلاء إلا بذنب، ما نزل بلاء إلا بذنب ولا رفع إلا بتوبة. ما نزل بلاء إلا بذنب ولا رفع إلا بتوبة. قد ينظر الإنسان إلى أحواله أيها الأحبة الكرام فيرى في نفسه أنه مبتلى، يرى في نفسه أنه مبتلى وأنه متعرض للعديد والعديد من المصائب والهموم والغموم والأنكاد. وحين يدرك الإنسان أنه قد جلب لنفسه هذا بنفسه بمعصية الله سبحانه وتعالى سيدرك حينها أنه قد ظلم نفسه، سيدرك حينها أنه قد ظلم نفسه. ربما وجد رب العزة تبارك وتعالى في العبد أنه قد ابتعد عن طريقه فأراد أن يعيده إلى طريقه مرة أخرى فيبتليه بهذه البلايا وبهذه المصائب حتى يتذكر الإنسان أن له ربا يفرج الهموم والغموم والأنكاد، فيعود الإنسان إلى ربه تبارك وتعالى. يظلم الإنسان نفسه بمعصية الله سبحانه وتعالى
حين يستشعر بسبب هذه المعصية الوحشة بينه وبين الناس، حين يستشعر بالوحشة بينه وبين الناس، بل بينه وبين أهله، بل ربما بينه وبين نفسه. يشعر الإنسان بوحشة، يشعر بسبب معصيته لله سبحانه وتعالى بأنه مبغوض من جميع من حوله، بل حتى من أقاربه. وكيف يحبونه وهو مصر على معصية الله سبحانه وتعالى؟ وقد علمنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن محبة الناس لا تأتي إلا بطاعة الله جل وعلا. فإذا داوم الإنسان على طاعة الله سبحانه وتعالى أحبه الله سبحانه وتعالى، ونادى على جبريل إني أحب فلانا فأحبه فيحبه جبريل، ثم ينادي في أهل السماء إن الله يحب فلانا فأحبوه، ثم يوضع له القبول في الأرض. يحبه الناس بطاعته لله سبحانه وتعالى. أما هذا العاصي فإن الناس يبغضونه، يشعر بالوحشة بينه وبين الناس. لذلك قال أحد السلف: ما عصيت الله سبحانه وتعالى إلا ورأيت أثر ذلك في خلق دابتي وامرأتي. تحدث الوحشة حتى بينه وبين دابته. ما عصيت الله سبحانه وتعالى إلا ورأيت أثر ذلك في خلق دابتي وامرأتي، ومن يهن الله فما له من مكرم. ومن يهن الله فما له من مكرم. إذا أحب الإنسان ربه تبارك وتعالى أحبه الناس، إذا خاف ربه تبارك وتعالى خاف الله عز وجل منه الناس، وإلا فمن يهن الله فما له من مكرم. يشعر بالوحشة. من الآثار السيئة التي يظلم الإنسان نفسه بها أحبتي بالله بهذه المعاصي والسيئات تعسير الأمور عليه، فلا يطلب شيئا إلا ويجده متعسرا عليه، شاقا عليه، معقدا. أما من يتقي الله عز وجل فإن الله عز وجل يجعل له من أمره يسرا، يجعل له من أمره يسرا. ألا فلذلك المسلم أن الدنيا بما فيها سماها رب العزة تبارك وتعالى متاع، إنما هذه الحياة الدنيا متاع، وإن الآخرة هي دار القرار. فالعاقل أيها الأحبة الكرام هو الذي يأخذ من العاجل للآجل، ويحصل من الخيرات على قدر استطاعته، يحصل من الخيرات على قدر استطاعته. إنك تجد الإنسان أخي الكريم ربما يفرح لترقية أو لحصول علاوة أو لتحقق أمنية، يفرح لهذا فرحا كبيرا، بينما هو غافل عن آخرته معرض عنها. وقد بين لنا رب العزة تبارك وتعالى أن الدنيا بما فيها إلى زوال، وأن الآخرة هي دار القرار. فلا شك أن هذا رجل يظلم نفسه ويعرض نفسه لسخط الله عز وجل وعذاب الله سبحانه وتعالى. هذا هو شهر رجب، أحد الأشهر الحرم التي أمرنا فيها رب العزة تبارك وتعالى ألا نظلم أنفسنا، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. فعلينا أيها الأحبة الكرام أن نجعل هذا الشهر وهو المقدمة لشهر رمضان بداية لعهد جديد مع الله سبحانه وتعالى، نندم فيه على ما مضى من أعمالنا في معصية الله جل وعلا، ونعاهد الله عز وجل عهدا أكيدا على ألا نعود إلى معصية الله أبدا. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.